على وقع الضربات التي توجهها قوات عملية البنيان المرصوص لتنظيم داعش في محيط مدينة سرت الليبية، يعيش داعش أيامه الأخيرة في المدينة، خاصة بعد الكشف عن خلافات بين قيادات التنظيم تتمحور حول البقاء في المدينة أو الخروج منها، إضافة إلى دلائل أخرى يبرزها لنا الزميل جمال العريبي في التقرير التالي. يعيش داعش في سرت أيامه الأخيرة. هجمته الانتحارية التي نفذها على مشفى ميداني خير دليل على ضعفه وتراجع قوته، فغالبا ما يستعين التنظيم بالهجمات الانتحارية خيارا أخيرا في معاركه، والتي يصطلحون على تسميتها رقصة الديك المذبوح. فضلا عن ذلك، خسر داعش كثيرا من مقاتليه في حملة البنيان المرصوص. ومع اقتراب حسم المعركة لمصلحة قوات البنيان المرصوص، يرى كثير من المتابعين الأمنيين أن بقاء داعش في سرت هو انتحار، خاصة وأن مساحة المناورات أضحت ضيقة جدا ومحصورة في دائرة لا يتجاوز قطرها 5 كيلومترات. اعتماد التنظيم في حربه على القناصين والهجمات الانتحارية دلالة أيضا على افتقاده المبادرة التي كان يتميز بها في بداية معاركه، ومنها الهجوم على بوابتي بوغرين وازدادة. ومن الدلائل التي تجدر الإشارة إليها وتبين أن داعش لم يبقى له سوى أيام معدودة هي تواتر معلومات تشير إلى هرب بعض قادة داعش من مدينة سرت خوفا من المواجهة، وهذا دليل آخر على التفكك الداخلي الذي يعيشه داعش من جراء الضربات الموجعة التي أصابته. كما يحاول داعش في هذه الأثناء صب جام غضبه على السكان واستعمالهم دروعا بشرية يحتمي بها في المناطق المحاصرة التي بقيت تحت سيطرته، في حين استطاع كثير من السكان الخروج من المدينة إلى منطقة السواوة.